قلب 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 حميده قلب. السلام عليكم، مرحبا بكم. واش راح نقول لكم خاوتنا؟ ربي باقي يستر ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله، سلعه مقرانه وباذن الرحمن نديروا بها. ربي يبارك، ربي يبارك، ربي يبارك. اوه حبيبي، ربي يبارك، ربي يبارك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اروح من هنا ورا الرملة راحت. شوف خاف نشفى. خصنا ال partage تاعكم، خصنا ال partage تاعكم. قيد والهضره خويا ماشي بزوج خرفان وثلاثة وعاود سوق ومنا ومن. خاوتنا حنا ماذا بينا نكفوا ونكفوا الناس كاع تعيد واللي في قلوبنا في لساننا. والهضره خويا تيرا والقوه تتكلم حبيبي. وماذا بينا خويا نكونوا الشعب هذا كاع ما يعانيش خويا. يو الشعب هذا كاع ما يعانيش صاحبي. كلموا الرحايا راهو يدمر، ما تخافش كاع. خوتنا نوصلوا جواز 7، 7:30 هايدا. احنا نفطروا ويصلوا. شو السلعة؟ شو القرن البهاء كلش خويا. السن ثاني، السن السن خويا العزيز. السن عندي خروف اثنين خشينا خويا الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. ودوا خيارها كي ندخلوا على الصحة والعافية ويريح المال وكلش. بعد نهضروا على السومة. السومة يتنافس من يتنافس ولاقي على روحك والشاحنات الكبيرة وطاطا ومنا ومن هي يا باندا. ما تقدرش يا باندا، اباندا ما تقدرش، ما تقدرش يا باندا. واسمه باندا، باندا، باندا. هذو هما الشاحنات الكبيرة يا باندا، ماشي هذوك الايسيزي تقول له شاحنة كبيرة. ما تقدرش، ما تقدرش يا ودي. ماشي كيفاش يقولوا الدافع على روحك، كيفاش يقول حامي على روحك. يا ماشي تحامي على روحك، يا حاموا كاع على روحتيكم كي يصدم الرحايا. يا حاموا كاع على روحتيكم يا تقدروا. يا ودي حاموا كاع على روحتيكم. جيبوا باندا ولا جيبوا كاندا ولا جيبوا راندا. هذه هنا يا حبيبي خويا، جيب باندا ولا كاندا ولا داندا، رانا هنا حبيبي. حبيبي فوق ال carrelage، تحت ال carrelage، كيما تقول، كيما راك تقول انت، حنا تحت الرمل يا صاحبي. حنا ولاد التاريخ يا صاحبي. يا خويا والله ما اصطناعي، والله غير les lives اللي درتهم والله ما اصطناعيين. غير خويا او يسخط. شوف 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 او يسخط. ها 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 حبيبي. عم اللي فات قاعد نقصر، قلت لهم نكري لهم الخروف، بداو يتمسخروا بينا. خروف كاين صح. يا خويا ما نجم نبيعو دوكا، مازالت ما اسمع. قولوا قولوا اربح اربح. الكاميو هذاك راه مضيق، هذاك هذاك هذا الكاميو هذا الاولاني مضيق بزاف. يا خويا دافع على روحك كما اسمع، دافعوا على روحتيكم، دافع على روحك، حامي على روحك انت وجماعتك كاع. يا ودي حامي على روحك. خاوتنا اللي ما يعرفش la page تاعنا راهو يراطي، واللي راهو داخل في la page القديمة فيها 2 ملايين، اللي راهو داخل فيها 2 ملايين رانا محبسينها خاوتي. انا نخدمو غير بال page هذه خاوتي، سما تابونو في هذه ال page. ام توسع ربح. روح روح تاكل يا الرئيس، روح. هاني هنا انا. سلعة باهية خويا والسومة باهية. يا حاموا على روحتيكم يا تقدروا، حاموا على روحتيكم. شوف شوف شوف. والتاريخ يشهد وانا نشهد والعالم يشهد، وكل عام كل عام نديرها. ما نسحقش انا، ما نسحق حتى شيء انا في الدنيا هذه. نسحق، شوف خويا، كيما جيت نروح، جيت بتشليقه بيضاء ونروح بتشليقه بيضاء. كنت نصلي معاهم، دوك يصلوا عليا، صلاة على النبي الحبيب. ان شاء الله، شوف خويا العزيز، نكون صالح للعباد، للبلاد وللعباد. يا خويا، شوف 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 شوف، ماشي نحكوا باش نحكوا ولا. خاوتنا اللي ما يعرفوش la page تاعنا يابونو فيها، يدخلوا فيها يابونو، عندنا كل خير وما نبخلوا حتى الناس، وربي سبحانه ما يبخلناش، الحمد لله. ربي سبحانه يبسط الرزق، ربي سبحانه يبسط الرزق ويدير التسهيلات من عند ربي سبحانه، والحمد لله بالنية الصافية والقلب الصافي، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر كبيرة، وهذا كله من فضل الله. وإن شاء الله ربي يخلي الرزق هذا ممدود في هذه الأرض، وإن شاء الله نخلونا، إن شاء الله ربي يطرح البركة فيه ويخلي البركة تاعو، وإن شاء الله ربي يعطيكم ويمنيكم. صحيت صحيت الفارس، صحيت. واش راك؟ راك بخيرو؟ هم جايين، هم جايين. ربي يبارك، ربي يبارك. صحيت. خاوتنا اللي ما يعرفوش la page تاعنا، اللي ما يعرفوش la page تاعنا يابونو، ومازال كاينه، ماشي هذو، هذا عيطوا لها تنقي تاع الضروس الصاحبي. الصاحبي تنقية تاع الضروس الصاحبي. واللحم درنا في رمضان خويا، درنا لكم 90,000 قبل ما يبيعوا حتى واحد ب90. وحنا ماذا بينا خاوتنا الناس كاع تاكل اللحم، وماذا بينا الناس كاع تخدم، والناس ماذا بينا كاع تلبس، والناس كاع تقول الحمد لله راني عايش في الجزائر مهني. ولاد الجزائر ونحبوا الجزائر ونخدموا في الجزائر خويا، ونديروا الاستثمار في الجزائر خويا. ربي يبارك فيكم، ربي يبارك فيكم، وربي يرزقكم بالعافية والرحمة. خاوتنا ابونو ابونو ابونو، اللي ما يعرفش يابوني خويا يدخل la page تاعنا ويابوني فيها. السلام، بقاو على خير.